سعد لي مساكم اصدقائي، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. معاكم ام سيف ورجعنا لكم بتحطيم عدد كيلات جديد. خلونا نبلش الفيديو. ليش شعراتك حلوين؟ ليش ليش؟ خذوا هاي القنبلة تسلوا فيها لأدور على السلاح. ايوه سرقوا لي الكل. ماشي ستندمون، يعني اذا ما معي سلاح خذوا هاي القنبلة. عشان تتعلم تسرق كلمة وإلك. كأني ما ضل حدا بالحاويات، ولا ما في صوت، ولا كأني عرفوا إني أنا هون. لعما في صوت مشي، بس وينه؟ تعالى شبعك ضربة شبعك رصاص. شكله ما ضل حدا هون، خليني اخذ سيارة واطلع ادور عليهم. اوف، عم تضربوا علي؟ جايتكم. فكرتك لحالك، طلع معك تيمك. شفتك شفتك، استعد لحتى تموت. لا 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 تتخبى، لا تتخبى، استنى بس اعبي دمي جايتك. ماما رصاصة bot كانت قتلتني. هذا اللي بيلعب معي. خلينا نروح نلوت أحسن شيء. مسكين ما تحرق من الأول. فرجيني حالك، بضربك كم رصاصة بتموت، ضروري تموت حرق. كفو يا ملكة القنابل يا أنا. الله، اثنين في قنبلة وحدة، يا سلام. لا لا، اجت سيارة، اجت سيارة. شكلك رح تعذبني انت، بس اخرتك رح تموت، رح تموت. يس، قلت لك رح تموت. هاد الحكي الحلو، squad كامل قدامي. الكار ما ينفع معكم. مستحيل انهم يجوا، خلوني اطحش عليهم انا احسن شيء. ما ادعس. وين مكمبر يفضح عينك؟ B1، يا ترى بناخذ الأول أو لا؟ بس ما يكون مكمبر كمان. شفتك شفتك بهذا البيت. نوق. هيدشوت. خلص ننزل، خلينا نخلص ال game. والله شكله ما راح يطلع، انا راح انزل له. ايوه هو كمان نازل، شكله راح يصير لقاء الأحبة. يا هلا. Yes، 27 kill. إن شاء الله يكون عجبكم ال game أصدقائي. إن شاء الله بالكتير بكرة أو بعد بكرة رح ينزل فيديو إعدادات ال scope عندي اللي طلبتوه مني كتير. دخيل ربكم كلياتكم، سلام.